مرحبا بكم. لن تصدق مدى قوة هذه المادة اللاصقة التي يمكنها صنعها بنفسك، فهو غراء يصلح لكل شيء مثل الخشب بجميع أنواعه والبلاستيك ومواسير المياه وحتى السيراميك. إذن هيا بنا لنتعرف على هذه المادة وطريقة تحضيرها لنحصل في الأخير على غراء يصلح لكل شيء مكسور في المنزل. وقبل أن نبدأ لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو.